بعد ما هضرنا شويه على لي فيبراسيون دابا غادي نشوفوا لا كونتريبيسيون ديال لي فيبراسيون في واحد الكروندور اللي هي تيرموديناميك اللي هي لا شالور سبيسيفيك. غنشوفوا كدير تفاريي لا شالور سبيسيفيك في ان كريستال ولا في ان ماتيريو. دونك اول لوا اللي غادي نشوفوه هو لا لوا كلاسيك ديال دولون اي بوتي. دونك كنعرفوا بان باغ ديفينيسيون لا شالور سبيسيفيك à volume constant هي la grandeur la plus fondamentale بالنسبة لي solide. Donc il est défini par CV هي la dérivée de U avec U هي la densité d'énergie associée aux vibrations des réseaux. Donc l'énergie مقسومة على la température كتعطيني تقريبا نفس la définition اللي خديناها في thermodynamique à volume constant. حيت كنعرفوا بان السوليد اللي كاركتيريزي بواحد الفوليوم اللي هو كونستون. دونك ما عنديلاش نحسب ابي كونستون. اوكي. La théorie classique donc de la physique statistique donne pour la densité d'énergie donc en fonction de la contribution bien sûr de Boltzmann. Donc هنا كتلقاو هاد l'exponentielle ديال بيتا اش هادي بحال اون موين. دونك اللي مازال ما شافها غادي يرجع شنو هي لا ديفينيسيون ديال زد الا عقلتو على زد اللي خدمنا في الفيزيك ستاتستيك. دونك يمكن نحسب اون موين دو يو كندير 1 sur v l'intégrale ديال h fois l'exponentielle ديال مو بيتا h l'intégrale ديال l'exponentielle مو بيتا h. اوكي avec bêta هي 1 sur kbt bien sûr. و ديتو هو لو فوليوم l'élément de volume في l'espace de phase. donc هو لو برودوي ديال لي du fois لي dp alpha. و h هو l'hamiltonien bien sûr classique. donc هادشي راه ديجا شفتو في لا فيزيك ستاتستيك فاش كتبغيو تحسبوه كنا كنبداو كنحسبوه بزد وكدوز اليو او لينيرجي موين كدير لهاد القضيه هذا نفس هاد لا فورم هادي. لاميلتونيان قلنا الي كونستيتيي من ثلاثه ديال لي تيرم. عندي لينيرجي سينيتيك بلس لينيرجي ستاتيك بلس لينيرجي هارمونيك. دونك هاد هارمونيك هي اللي دخلنا حنايا هي اللي غادي ندخلو. دونك لو برينسيپ ديكويبارتيسيون دينيرجي دون pour la densité d'énergie هي هادي. دونك لا densité d'énergie كتكون كتساوي E statique plus 3n kbt. دونك هادي منين جاتنا 3n kbt هذا هو لو برينسيپ ديكويبارتيسيون ديال لينيرجي. كيقول لي بان chaque degré de liberté il contribue par un kbt sur 2 je pense l'énergie ديال السيستم. يعني اتوم كنعرفوا بان اتوم عندها 3 degré de liberté يعني تكون عندها لينيرجي ديالها هي 3 kbt. اوكي. و بويسك عندي une densité donc هنا كنهضر على densité donc هذا هو لو نومبر d'atomes par volume. دونك كنضرب في n. دونك الا درت لا ديريفي دو u par rapport à t شنو كنلقى؟ خلاص هادي ستاتيك تختزل ليا ما نو ديفون با لا تمبيراتور غتبقى لي غير 3 زين كابي. 3 زين كابي هي اللي كتسمى لا لوا كلاسيك او لا لوا ديال دولون اي بوتي. دونك فاش كنرسم لا كاباسيتي CV en fonction de la température كنلاحظوا بانها كونستانت. يعني انطلاقا من هاد ليكسبرسيون هادي خصني نتوقع بان CV تبقى ديما كونستانت. مي الا فاش كندير ليكسبيريمونطال يعني الحقيقه كنلاحظوا بان هاد اللوا ماشي بحال ليكسبيريونس. يعني في عندي المشكل او تمبيراتور ما عنديش فيه المشكل حيت الكورب اللي هو روج كي كونفيرجي فيغ هاد لا فالور كونستانت اللي هي كابيتي. Mais à basse température, fin عندي المشكل. La loi ديال دولون بوتي ne correspond pas à l'expérience. Donc خصني نبدل هاد اللوا ونشوف شنو هو المشكل في هاد اللوا باش نطيح في اللوا اللي هو اللي غادي يفسر ليا l'expérience ديالي. دونك هادو هما لي ريمارك اللي يمكن نشوف. La chaleur spécifique expérimentale tend vers 0 lorsque T s'approche de 0. Donc هادي هي المحاضرة الأولى. Elle n'est pas vraiment constant à haute température. Ce deuxième point est relié à la présence de termes anharmoniques de le potentiel U. حيت لحد الان قلت لكم في الاول بان الاوسيلاتور اللي هو اوسيلاتور هارمونيك مي الحقيقه راه ماشي هارمونيك. يعني البوتنسيال ما يمكنليش نكتبوا على شكل اندوميكا اكس كاري. يعني راه كاين دي تيرم اللي هما كيتسموا لي تيرم انهارمونيك. دونك هاد لي تيرم دابا نشوفوهم في الاخر حيت دابا هكاك الفيزيك دي ماتيريو كنديرو نكونستريو لي زيدي. يعني واحد كيجيب ليا واحد لا فورمول انطلاقا مثلا من واحد اللوا اللي هو كلاسيك كنلاحظوا هاد اللوا كيصلح مثلا في او تمبيراتور لي بلي او تمبيراتور. مي فاش كنبدا نهبط للباس تمبيراتور ما كيكونش صالح. دونك كيجينا عاوتاني عالم واحد اخر كيقول لي راه ما فهمناش هاد اللوا شنو خصنا نزيدو عليه. عاوتاني داك اللوا كيصدق كيشرح لي مثلا غير واحد لا ريجيون ولا ريجيون الثانيه ما كيشرحها ليش. وحنا غاديين هكا حتى كنكونسترويو لا فيزيك دي ماتيريو. تباش لا فيزيك دي ماتيريو صعيبه بزاف يعني كتعتمد غير على لي موديل. اوكي.
دونك لا ديمينيسيون لورسكو تي طون فيغ زيرو، دونك المشكل الكبير هو طون تي طون فيغ زيرو. دابا يجي اينشتاين ودابا من بعد هما اللي غادي يحاولوا يفسروا لي هادشي، حيت كنعرفوا بان تي طون فيغ زيرو يبداو لي المشاكل ديال الكوانتيك. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي باش ندخلوا للشابتر ديال. دونك تشاو تشاو، ما تنساوش تخلوني شي ابوني. اهم باكم.